محرز، عندك محرز يا الاهلي. اليوم بالنسبة لي محرز رجل مقابله ضد الاتحاد، مقابله مش normal اليوم بين الاتحاد والاهلي في كلاسيكو الكره السعودية. نروحوا نشوفوا بعض لمسات محرز في هذه المقابلة. نبداوها بهذه الكره طويلة، هنا محرز بالمسطره حطها عند صاحبه، رفد راسه شافه خرج شوية حطها. وعندك هذه الكره هنا محرز في هذه اللقطة شفنا شوية من محرز مانشستر سيتي والمنتخب الوطني. عندك هنا كي دخل بيناتهم وخبطها له مش normal، هنا الحارس بالزهر شد، وهذا الهدف كان صاحبه في تسلل ما حسبوش الحكم. محرز هنا فكرنا في ايامات ليستر سيتي ومانشستر سيتي في الدوري الانجليزي، هنا دخل بيناتهم وخبطها زاحفه ارض ارض. شوية تركيز من محرز هذه ما يجبدهاش الحارس. وزيد شوف هذه اللقطة، هنا محرز طغى على لاعبي الاتحاد بال contrôle المراوغات، شوف هنا contrôle ودخل خبطها وجاب ركنيه من هذا اللقطة. شفنا في هذه المباراة كرات محرز الثابتة كانت بالمسطره، كان يحطها بالمسطره فوق ريسان صحابه. محرز تحرك بزاف في وسط الميدان وفي الهجوم، شفنا في هذه المقابلة عكس المقابلات اللي فاتوا، تحرك بزاف وطلب الكره بزاف وشد الكره مليح. شفناه كان يلعب في صحابه في وسط الميدان، في شحال من كره كان يهدي اللعب ويعطي تمريرات في العمق. محرز في ال contrôle الكره يهدر معاها يقولها حبسي تحبس. هنا يا محرز شفناه خلق الخطر في الشوط الاول في شحال من خطره في الجهة اليسرى، هو اللي جاب الهدف الاول. الجهة اليسرى الاتحاد كانوا في حاله طوارئ، طغى عليهم محرز بالعرضيات وال contrôle والمراوغات، وهو كان وراء هذا الهدف الاول. لا فابينيو لا كونتي لا بنزيما، محرز كان افضل لاعب في المقابلة. شوف التمريرات اللي كان يمنحها لاصحابه، اصحابه برك كانوا ما يعرفوش يتعاملوا مع الكره، وهذه كره ثابتة حطها محرز في راس صاحبه. كنا نشوفوه في شحال من كره محرز وحده معزول، كان كي يقلع بالكرة ما كان لا الظهير الايمن لا واحد من وسط الميدان يجي يفتح له باش يعاونه، وهذه كره من الكرات اللي خلاه محرز مازال داير في باله باللي راه يلعب مع نجوم السيتي. هنايا شفناه مستوى عالي بزاف على لاعبين تاع الاهلي في التمرير. شوف هنايا هذه لو كان جا مهاجم ذكي هذه يخطفها. في هذه المقابلة شفناه بدا يرجع مستواه في المراوغه، هنايا شفناه شحال من خطره كان ينجح في المراوغه واحد مع واحد. اللاعب الوحيد اللي من جانب الاهلي كان يلعب كرات في العمق، وهنا شفنا محرز يعطي تعليمات للمدرب تاعو. الاتحاد بعد ما شافوا مستوى محرز في الجهة اليسرى للدفاع تاعهم بدلوا الظهير الايسر تاعهم في الشوط الثاني، وشفنا هذا المدافع اللي كان حاب يحبس. هذه الخطرة الاولى حبسوا بخطا، بصح الخطرة الجاية راح تتبهدل. وش راح يزيدكم محرز فوق هذه؟ شوف هنا حطها له بالمليمتر في راسه. هنايا هذا اللي دخل في الشوط الثاني ما عرفش يتعامل مع الكره. محرز لازم تهبط niveau تاع التمريرات تاعك، لازم تلعب لهم بالمستوى تاعهم. كان ينوع في اللعب. هنا محرز ما حبش يلعب مع اللاعب اللي قلع في الجناح ولعبها في الوسط، هنا لعبها في العمق بصح صاحبه ما عرفش يتعامل معاه. زيد شوف هذه هنايا بالمليمتر حطها له. هنا لو كان ما فابينيو توشات فيها الكره وخرجت هذه هدف محقق. محرز من جانب الاهلي اليوم كان اكثر لاعب عطى حلول لاصحابه وعطى تمريرات قدام المرمى. واخيرا محرز جات الكره اللي كان حابها مع هذا المدافع الايسر اللي دخل في الشوط الثاني. هنايا ارواح روح راح وخلاه، هنا محرز خلاه يتفرج. هنا محرز دار اللي عليه، هنا راوغو وخلاه يتفرج ودخل منطقة العمليات ورفد الكره تاعو. على العموم محرز قدم مقابله في المستوى وكان نجم المقابلة.